عجبني هذا التقرير، وهذا يفيد أهل الكويت وأهل الخليج وكل الدول العربية. احنا في العادة أساس زيادة في الحرص نجيب كاميرات مراقبة ونشبكها مع الإنترنت ونحط له رقم سري على أساس نتابع الخدم اللي في البيت واللي يصير في البيت. شوفوا الفضيحة اللي في بيت إماراتي شنو اكتشف بعد ما ركب الكاميرات. راح تكون شو اللي صار؟ بتشوفون شيء انتم يلي مركبين الكاميرات وانا منهم راح تقولون والله يصير كذي. اي يصير كذي. شوفوا التقرير وراح تتفاجئون. عطني التقرير. عائلة بسيطة مكونة من زوج وزوجة وأربعة أطفال. حبوا هذه العائلة أنهم يراقبون سلوك العاملة المنزلية عندهم، فقرروا أنهم يركبون كاميرات على اعتبار أن الأبو يداوم والأم تداوم وعندهم أطفال في البيت، وهذه العاملة المنزلية أحيانا تعنى بمتابعة ومراقبة الأطفال. فبدأ البحث عن الناس اللي يركبون كاميرات ويكثرهم في السوق لغاية ما حصلوا واحد وإعطاهم كوتيشن ووزع لهم الكاميرات في البيت. كان طلبهم أن الكاميرات تكون مزروعة بالبيت وبطريقة مخفية ومشبوكة بالإنترنت، ويقدرون أنهم يدخلون ويتابعون ويراقبون كل تفاصيل البيت. ركب العامل هذه الكاميرات ويا بالأبو والأم وقال لهم تفضلوا هذا اليوزر نيم وهذا الباسورد. وطبعا هم وايد فرحانين أنهم قاعدين يتابعون كل تفاصيل البيت من الداخل عن طريق الكاميرات المشبوكة في الإنترنت ومنها غرفة النوم طبعا. وفي يوم من الأيام وقبل النوم سمع صاحب البيت أن الكاميرا قاعدة تتحرك وتطلع أصوات، فقرر أنه يتابع الموضوع. بلغ أهل الاختصاص وطلعت الطامة الكبرى أن العامل اللي كان مركب لهم الكاميرات عنده طبعا اليوزر نيم والباسورد، كان دائما يفتح الكاميرا ويتابع كل سلوكيات الزوج والزوجة وهم ما يدرون، وعلى مدار أسابيع كثيرة. وتم تشكيل فريق من الشرطة ومداهمة هذا المحل، واكتشفوا أن عندهم أفلام وأشرطة كثيرة وداتا كبيرة لسلوكيات هذا المنزل وغيره بعد. واعترف هذا العامل أنه هو وزملائه يقعدون يتابعون كل تفاصيل الزوج والزوجة في غرفة النوم ويسجلون هذه الأشياء. كل واحد الحين يروح حق الجهاز ويغير الرقم السري ليكون الحبيب اللي ركب الكاميرات كل يوم يستانس. بيت فلان يدش يشوف يستانس، واحنا نتغدى واحنا غيروا الارقام السريه. لحقوا يا بشر. احنا نراقب الخدم، طلع الحبيب يراقبنا احنا. فضيحه والله. صلى الله العافيه. عموما ننتقل الان الى الفقره الجميله.